السلام عليكم الدراري، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى والله يكون كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في الحلقة الاولى من برنامج بلاش تتفلسف. وجينا نتفلسفوا جينا نتفلسفوا عليكم شوية الدراري ونعطيو الراي ديالنا في الماتش ديال اليوم ديال المنتخب اللي صراحة الله ما بغيتش نقول الماتش كامل، mais الشوط الاول اللي كان شوية، كان المنتخب ضعيف شوية، والبداية ديال الشوط الثاني بالنسبة ليا، اللي كتحسب الوهبي. حسينا واخا ما دار تا changement في اللعابه، mais حسينا بشي حاجة مبدله في اللعابه بين الشوط والشوط، لدرجة 8 دقائق الاولى وكنا 2-0 في الشوط الثاني. هادشي وعندي بعض النقاط على شي لاعبين غادي نقولهم حتى هما، ولكن نخلي الكلمة للزميل ديالي يتكلم معكم. الاخضر بالريش. الاخضر بالريش. اش غنقول لك، ماتش زوين. بل الحاجة اللي صعيبة هو ان كاس العالم قرب، راه اخر ماتش دابا هذا قبل كاس العالم. كيقولوا غيلعبوا مع النرويج واني ما عرفتش امتى يلعبوا معاها. غيلعبوا معاها قبل كاس العالم بسميتو، كاين واحد la date بحال دوك الماتشات اللي كيديروا ديال ما كيشوف حتى واحد. عرفتهم. منتخب اش نقول لك، ولاو كيلعبوا كره ولاو كيهاجموا، واني المشكلة غيلقاو هو الدفاع. دفاع الدراري زوينين صراحة، غير بحال راه مشتتين، بحال راه الخطوط مشتتين، والدراري ما طبيعي. يا ما الركراكي كانوا compacts، كانوا مجموعين، فهمتي، كانوا كيتحركوا. كيسمح لي اسمح لي، انت لعب الماتش اللي فات، شادي الرياض وديوب، وهذا الماتش لعبوا اول ما كيلعب شادي الرياض وديوب مع بعضياتهم، وجيتي هذا الماتش حتى هو لعبتي بشادي ديوب وبالدري الاخر بحال كي غادير تشوف هاد التوازن. انت جوج ماتشات اصاحبي ولعب فيهم جوج التوازن، راه يمكنش تشوف داك التوازن اللي كنقلبوا عليه. ولا صاحبي كاس العالم قرب. القحل ماشي شغلانة، القحل كاس العالم قرب، ما كتعرفش ديك ما عندكش الوقت، خاصك تشوف تلقى راسك شي حل. المهم حنا غير كندويو دابا، قدر كيما دار راه حتى الركراكي فاش شد المنتخب بحال هكا، قلنا راه ما عندوش الوقت، راه هو في الاول كان تيبان يمشي غير يتنزاه، يمشي غير يدور، وفي الاخر. ولكن غير هو انا اسمح لي كنقاطعك اخا عمر، سير ربا، ولكن راه كنرجعوا لنفس النقطة اللي كنهضروا عليها ديما، هي الركراكي ماشي هو وهبي. وهبي الركراكي اللعب ديالو هو دفاعي، يعني واخا يمشي كاع فاش مشى لقطر هو وحنا ما مطمئنينش كاع على الدفاع، كان نفس الوضعية تقريبا، لعبنا مع الباراغوايني ربحناها فاش ماركا الصابيري وهذاك الشيء، وكنا شوية مطمئنين نسبيا، ولكن الدفاع كذلك كانت عليه نقطة استفهام. اي علاش شكون كان عندك في الدفاع؟ كان عندك الياميق، وكان عندك كان داري، كان داك شوف، ولكن تسنت نكمل النقطة ديالي. ولكن سميتو الركراكي هذاك هو اللعب ديالو، هذاك هو style de jeu ديالو، هو ال défensif. مشى كاس العالم كله بقى مدافع وكيلعب التحولات وهكاك باش ربحنا بلجيكا، وهكاك باش ربحنا البرتغال وهكاك. ولكن وهبي واحد المدرب اللي ما تيعتمدش على الدفاع، ما تيوقفش، ما كنقولوا ما تيباركيش الباص وتيجلس يقلب على contre-attaque. لا، وهبي واحد المدرب اللي تيبغي هو يفرض الاسلوب ديالو، تيبغي هو يلعب الكره، تيبغي هو يشد الفرقة ويخنقها. ملي غتجي انت السي وهبي تلعب ضد البرازيل وغتبي تلعب مع هذا اللعب هذا اللي ماشي هو اللعب ديال الركراكي، اللي للاسف هذاك هو اللعب اللي تيليق مع منتخبات كبيرة، والناس اللي كتعرف من اين تؤكل الكتف كيشدوا منتخب كبير، هذاك هو اللعب اللي خصهم يديروا معاه. ولكن السي وهبي ملي غيجي مثلا مع البرازيل غيبغي يلعب داك اللعب ديالو، غيبغي هو يفرض كره على البرازيل، كنظن ان غادي نخرجوا بشي نتيجة خايبة من هذاك الماتش. الهضرة اللي قلتي معقولة، واني فاش كتجي تشوف حتى واحد الحوايج اخرين، كتجي تشوف حتى les qualités اللي عندنا راه منتخب اوروبي، باش ما نكونوا واضحين، لا الخيارات اللي عندنا، لا باش ما نبقاوش نكذبوا. اي كنا كندافعوا كذا، نقول لك بحال دابا انت داخل لواحد الحرب وباغي تحارب، بلاصة ما تحارب فردي كتهز غير سيف، بحال ممكن بحال هكا. إيه، واحد الوقيته كان خصنا ندافعوا، كان حيت اول مرة mais دارها دابا الركراكي راه ممكن. وهاد اللعيبة اللي كيدير وهبي فيها سيف ذو حدين. علاش؟ حيت الحاجة الاولى تقدر دراري كوايريه عندك دراري كوايريه، تقدر تمشي تلعب كره وتقدر تاكل بها طرف د الخبز مع منتخبات كبار، تقدر نيت تخنقهم. وإني اشنو هو المشكل؟ وهذا المشكل هو اللي كنا كنديرو حنا للمنتخبات الاخرين فاش كنا كنجلسوا اللور وكنتسناوهم، هو الدفاع ديالك غيكون عندك الشوارع اللور في الدفاع، يعني غلط صغير ولا غلط هكا مشيتي غتلقى بحال البرازيل دابا. حتى البرازيل راه ماشي بديك القوة دابا، تسحابك دابا راه ميتين تا هما ماشي بديك القوة. يعني فاش كتجي تشوف راه ممكن اش كنت كنقول؟ البرازيل ماشي البرازيل اللي البرازيل ماشي بديك القوة، وحتى حنا ماشي بداك الضعف. وهادشي ينطبق على كاع المنتخبات الاوروبية. كتجي تشوف راه ايه راه كيلعبوا كره، وانا راه حتى حنا راه عندنا باش نلعبوا كره. وانا شوف، انا متفق معك، فهمتي؟ متفق معك في هذه النقطة ديال عندنا باش نلعبوا كره، انا متفق معك فيها. راه عندنا باش نلعبوا كره، وعندنا لعابه واعرين باش نلعبوا كره اوروبية ونزيروا البرازيل ونلعبوا عليها. ولكن انت هاد اللعابه اللي عندك دابا في المنتخب كانوا في واحد البلاصة وجبتهم بلاصة اخرى، بحال قلتي كانوا في الثلج وجبتهم من العافية، كانوا عند واحد المدرب تيلعب واحد اللعب دفاعي وكيلعب على التحولات، وجيتي دابا قبل بشهرين من كاس العالم وعطيتهم الوهبي اللي بغى يلعب الكره الجميلة وبغى يلعب. راه اللعابه ما يمكن دابا كاين معايا تصنت لي جوج ماتشات اللي لعبوا مع وهبي، ياك جوج ماتشات. شتي هادشي قلتي انت تاع عندنا باش نلعبوا كره مع فراقي اوروبيين وباش نخلقوهم، راه عندنا، ولكن خصهم يكونوا تشربوا من هذاك المدرب ومن الافكار ديالو. انا نقول لك احنا لاعبين دابا مع وهبي جوج ماتشات وغنمشيو كاس العالم باش نلعبوا كره مع البرازيل. اسمح لي، الحاجة الوحيدة اللي كطمن، الحاجة الوحيدة اللي كطمن شنو هي؟ هي ان دوك اللعابه لاعبين في اوروبا، وهاد الكره الجميلة اللي جيب سي وهبي كره اوروبية، ياك؟ يعني ما غيلقاش مشكل، ما غيلقاش مشكل في اللعاب. يعني بحال واحد بحال حكيمي كيلعب مع انريكي كره طان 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 طان، داكشي مغيز. اغلبية اللعابه كيلعبوا كره هجومية دابا، اوروبا ولات كره هجومية، قليل اللي كيدافع. يعني خليني نكمل لك، يعني انه ديك الفهم ولا هذا يقدروا يفهموا. الحاجة الوحيدة مناش غتخاف هو غير الانسجام وصافي. راه هادشي اللي كندوي لك على ما دابا انت تصحاب واش كنهضر لك انا على ما يفهموش اللعابه راه تبارك الله راه كوايريه، راه كيفهموا، راه ولكن مع الركراكي كاع اخا عمرهم كانوا كيفهموا. مع الركراكي اللي الركراكي تيعرف سد وبدات تضرب les contres وكانوا تيفهموا. ولكن راه غتلعب كاس العالم، راه خصك انسجام، راه ما يمكنش. راه انت كاع مثلا في واحد الماتش، نعطيك مثال، نعطيو مثال بمدريد دابا، واخا هذا مثال ما كنحبش نعطيه، mais نعطيو مثال بمدريد. زيد اربيلو مثلا، مالو شنو هو هذا باش غادي دابا، شنو هو التكتيك باش غادي دابا وباش خلاه على الله. ماشي بحال شكل الونسو، ماشي مدرب اللي تتشوفوه على خاطر تيغوت ودي اجي انت ضغط هنا دير هنا، لا مدرب اللي غادي باش غادي ب les qualités اللعابه اللي عنده، ياك هذيك les qualités اللعابه اللي عنده. نفس الفكرة اللي هضرتي فيها دابا انت على وهبي، عنده qualité زوينة ياك، ولكن هذيك qualité تهزك فواحد الماتش مثلا ولا جوج، ينوضوا دوك اللعابه اللي حنا كنقولوا راه لاعبين في اوروبا، وحكيمي اللي لعب مع انريكي ويضرب لك حكيمي شي coup franc ولا الله اعلم، المهم هزك هذيك ال qualité joueur في واحد الماتش، راه ما كافياش. راه ما تهزش بزاف الماتشات تاع كاس العالم. بلاتي نقاطعك، بلاتي une fois دوز من دور 16 غتبدا تلعب ليا مع هولندا ثاني ومع فرنسا ومع البرتغال ومع الصبليون. غنقاطعك بلاتي. الماتش بانوا فيه انه وهبي عنده ما يقول. البيوتا بعدا راه البيوتا، لا البيت الاول لا البيت الثاني بنفس الطريقة، ملعوبين بنفس الطريقة. اشنو كيبين لك هادشي؟ كيبين لك انها خدمة مدرب، هذيك باين. متفق معاك، هادشي قلت لك، هادشي قلت لك متفق معاك. يعني انه خونا عنده ما يقول، عنده ما يقول، ممكن خصو الوقت. الحاجة الوحيدة اللي غتكون هو انه حتى الا ما دارش في كاس العالم وتجرى عليه ولا هذا، غيكون كنوعا من اننا ظلمناه. الله لا، هو قولا واحدا راه الا جلستي عليه قبل مورا كاس العالم. راه ظلمتيه. راه كيقول انت لك جاي عاطيه، غير لكاس العالم انت ويمشي. عاطيه منتخب، انت عاطيه منتخب قبل بشهرين. اسمح لي، ما تسناش من السيد يزيد لك شي حاجة ولا. كاس العالم دار فيه خير وبركة، ما دارش فيه ما يمشيش. انت جايب مدرب باش يحط الافكار ديالو، باش يجي لك واحد الفكر جديد، وتشوف الدراري طالعين تا هما عارفينو شي كيلعبوا قبيلة. شي هذاك الدري جاسم كي تبارك الله، الخنوس تا هو. غنجيو وشوف، نهضروا على اللعابه غير. هو شوف، بالنسبه ليا متفق معك في الهضرة اللي قلتي. عندنا qualité، عندنا لعابه مزيانين، عندنا qualité زوينة في اللعابه، عندنا لعابه كيفهموا، عندنا كلشي، ولكن هذيك ال qualité de joueur راه غتهزك في ماتش ولا جوج. ملي كنقول لك qualité de joueur غتهزك في ماتش ولا جوج، راه يعني أننا عندنا اربيلو، راه عندنا مدرب، لا بالعكس عندنا مدرب تكتيكي ومدرب تيلعب بافكار، راه ماشي عندنا اربيلو، عندنا مدرب تيلعب بافكار. ملي كنقول اربيلو زعما مدرب اللي ما فاهم. عندنا افكار، عندنا مدرب كيلعب بافكار، ولكن واش هذا المدرب عنده الوقت باش يطبق الافكار ديالو؟ واش هذا المدرب مثلا انا عاطيه منتخب من دابا واحد العام اش ولا لعب دابا؟ لعب جوج ماتشات. جوج ماتشات. واش انا عاطي هذا ماشي بحال الفرقه. واش انا عاطي هذا المنتخب واحد العام دابا ولا واحد 8 شهور عاد جيت هضرت معاه؟ لا، عام 8 شهور راه غيكون ومازال عام 8 شهور وكتجي شوية قاصحه، كيكون ولا في اللعابه وعارف les qualités ديالهم وعارفه هو اول la liste، اول liste ديالو شي شحال تاع التناقضات شفنا فيها شي liste ديالو اول مرة فاش. ولكن كنعذروه علاش؟ حيت السيد يلاه قبل المنتخب دابا بشهرين قبل المونديال، اش من la liste اش غيدير ديك السيد؟ اش غيوجد لك؟ اش من لعابه غيمشي يشوف لك؟ اش من لعابه غيمشي يتفرج فيها في اوروبا؟ اش من لعابه غيمشي يشوف لك في البطولة الوطنية؟ بزاف الناس يعاتبوا عليه، ما عيطش لبن جديدة، ما عيط. اسيدي راه المدرب راه يلاه لقى يتنفس ويدير la liste. شوف الاختيارات باقي الحال على داكشي، اختيارات المهم فيهم بزاف ديال الهضره، علاش ما عيطتش لهذا، علاش ما عيطتش لهذا، عيط. اش غنقول لك؟ حتى في نقطة الاختيارات قبل ما ندوزوها، عندي واحد الراي في قضية la liste والاختيارات. وهبي كيبان لي انا بلي تصرف بذكاء في la liste. نقول لك علاش. دار نفس الاستراتيجيه، وشوفوا اخوتي نتوما واش تتفقوا معايا في هاد الهضرة هادي. وهبي دار نفس الاستراتيجية اللي دارها وليد الركراكي فاش يلاه جا. انا نقول لك اش كان واقع. كان ديك الساعة مطلب جماهيري، كانوا الناس بات حماق ويرجع زياش للمنتخب مع وحيد. فاش كان خليلوزيتش. داكشي علاش جراو عليه. بنادم كان شاعل على خليلوزيتش، ما عيطش المزراوي، ما عيطش لزياش في Coupe d'Afrique اللي كانت في مصر وقيلا هذيك ولا فين، المهم ما عيطش لهم. Côte d'Ivoire، لا ماشي Côte d'Ivoire. في كاميرون. كاميرون. ما عيطش لهم. جا وليد اش دار؟ مشى اول حاجة دار مشى عيط لزياش، وكان ديك الساعة مزراوي تصالح الحمد مع لله. وحيد، مشى عيط لزياش ومشى حمد الله جابوه في كاس العالم. عرفتي اش دار؟ كاع الراي العام رضى عليه، المغاربة كلهم رضاو على وليد في هذيك الساعة فاش جاب حمد الله وفاش رجع زياش، كلشي فرحان كلشي بغى. اش دار هو؟ هو لبى واحد شرا لهنا، شرا لهنا، ولا بحال قلتي لبى الطلب لهذاك المطلب ديال عباد الله. راه درت وهبي داكشي، دار نفس الشيء. درت داكشي اللي بغيتو الله يعطيك نتوما، ماشي الصحة، انا اللي الله بغيت. يعطيك الصحة. لا يعني انه ماشي هو اللي بغى، mais المهم تبع الموجة. جا وهبي تا هو شنو دار؟ أول حاجة دار حريمات جابوه ويحطو في التشكيل. أنا بالنسبة ليا كاع اللعابة كاملين، ما نهضرش على كلشي، هادوك كانوا متوقعين. الزابيري كان متوقع، واخا ما فهمتش لا، علاش خدم معاهم. معما ما يجيش، ما فهمش علاش معما لوزا ما مضروب. يجيش، ما فهمش علاش ما ولوزا يجيوش. الا جا لوزا فين غتلعب السي حريمات؟ كيفاش فين غتلعب السي حريمات؟ ايوا راه ما راه واحد فيهم اللي غيجي. راه groupe هذاك، اسمح لي، كيفاش واحد فيهم اللي لا، غيجي؟ لا، واحد فيهم اللي غيجي. غتجيب 80 واحد في poste. ماشي 80 واحد، علاش شحال من واحد عندك في هذاك ال poste؟ راه عندك عندك العلاوي هذاك ما تنهضروش عليه، وعندك العلاوي، حريمات، عندك حريمات، وعندك عندك هذاك مرابط، مرابط، وعندك أوناحي. أوناحي ماشي six. ايوا لا، أوناحي milieu، ماشي six. كنهضروا على لا، milieu. لا، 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 هضر معايا. أوناحي راه نحطو في catégorie تاع المهم. لوزو. أوناحي ماشي six، كنهضر كان على 6 واد. علاه مالو؟ نجيب لوزا ما تيلعبش six، تيلعب 8 وتيلعب 10. نجيب اخويا لوزا ونجيب. دابا حنا دزنا من الموضوع للموضوع. اللي بغيت نفهمك انا هو وهبي تصرف بذكاء بالنسبة لي في هذه النقطة هذه، وكتحسب ليه انه لبى المطلب ديال عباد الله. مادام يلاه تقصينا من كاس افريقيا اللي حنا ابطال ديالها، دابا خسرنا في ال finale، وقبل كاع ما خسروا في ال finale كلشي بنادم كان حاقد على وليد، تيقول لي ما عندنا امراض بينا حريمات بينا حريمات. ناض السي وهبي جاب حريمات وشرا لهنا كي قلنا لراسو. وهذه النقطة كتحسب لي صراحة الله، ماشي هي النقطة كتحسب ليه وصافي، هي جاب حريمات. حريمات لعاب واعر ويستاهل يكون في la liste عامين هادي، كان حريمات يستاهل يكون في la liste، ولكن وهبي جا بالنسبة ليا انا كيبان ليا لبى الطلب ديال عباد انا الله. كيبان ليا بلاصتو ما كايناش. ماشي بلاصتو ما كايناش. دابا حيت بحال المنتخب ماشي فرقه. الدري اللي لعب اليوم انا جاني زوين، جاني عنده ما يقول، وباقي jeune. يعني راه هذاك الشيء هو علاش خاصك تخدم على لعابه jeunes. حريمات دابا صافي، اييه كوايري وكذا، واني وقتو سالات. كيفاش سالات؟ سالات حيت شارف. واخا. ما يمكنش كتجيب دابا دراري jeunes يلا كيعرفوا المنتخب، يلا كيتحكوا حتى هما. تجيب دراري، انا ماشي ضد انك تجيب دراري jeunes. الدري اللي لعب ولكن ما تقولش لي لا، ما تقولش لي حريمات سال. ما قلت لك الساله، قلت لك وقتو ما فهمتيش. ما تقولش وقتو في المنتخب سالا. وقتو في المنتخب سالا. لا، انا ما قلتلكش تلعبوا 10 سنين الجايه. حريمات خصو يكون في المنتخب في كاس العالم وفي كاس افريقيا اللي جاي. الا بقى بهذا ال niveau اللي كيقدم دابا في البطولة مع les FAR، حريمات حشومه ما يكونش في كاس العالم. المهم الا ما كناش غنجيبو نعطيوه لمصر يعذبونا به. السيد واعر اخويا، ما يمكنش تقول لي حريمات وبقيتو ساد في المنتخب. دابا باقي متفق معاك نجيب دراري صغار يتشربوا من المنتخب ويشوفوا لعابه كبار حتى هما كيلعبوا حداهم، ولكن حريمات خاصو يكون في المنتخب. ونقول لك واحد الحاجه، كنت كنتمنى في الماتش اليوم حريمات يكون اساسي على الماتش ديال الاكوادور. اليوم الباراغواي كانوا لاعبين ب bloc médian، ما كانوش ضاغطين بحال الاكوادور. حريمات ضد الاكوادور كيقبضها كيلقى جوج حداه، جوج كيطيروا ليه في بلاصه. واحد الكره كانت بغات تماركا علينا. كيسيطروا راه السم اصاحبي. بزاف. كانوا قلت لك كانوا شحال من كره ضد الاكوادور ضاعت الحريمات، كيبي يقلب عليها في الميل كتمشي ليه. اليوم كان حريمات يكون، علاش؟ حيت لاعبين ضد الباراغواي، الباراغواي لاعبين agressifs، الباراغواي كيقصدوا انهم يضربوا، ياك؟ صاحبي. ولكن كاع دوك المنتخبات ديال ديك القنت هذاك هو لعبهم. وبزاف. عرفتي اش داروا اليوم؟ عرفتي اش داروا اليوم؟ عرفتي اش داروا اليوم؟ حكيمي شوية ما فرق عليه هذاك الميرون رجليه، فتح ليه على رجليه شوية. وراه هز كان بيفكروا في هذيك تاع لويس دياز. راه هز رجليه كبار. لا، قاصحة قاصحه. لا، راه شي يكون خلى رجليه في الكره والله لا، حكيمي راه هز رجليه، راه ما خلاش رجليه، راه خلى الكره مشات. والله. ما راه رجليه كان يطرطق عليه. كان غيعطبو. وبالنسبة لهذا، بالنسبة خويا للعابه، انا كي قلت لك حريمات ما كرهتوش كون كان اليوم، كان غيبان حسن، حيت هذوك اللاعبين ما يكونش عليه ضغط. ديك الفرقة اللي لعبت ما دايراش bloc haut. التشكيلة خويا هي اللي قلتي بغيت نهضر لك عليها. دابا بالنسبة ليا عندي علامة استفهام وحده هي ديوف. كانت عندي علامة استفهام وحده هي ديوب. ما بالنسبة ليا ما كنت نشوف شادي رياض مع هذا الدري الاخر. واخا ديوب بزاف الناس غيكونوا مخالفين معايا انه راه قدم مستوى زوين في الماتش اللي فات وكاع الكواري ديال السما ديالو وكلشي، ولكن انت بدلتي نص في التشكيله. لعب شادي رياض وداك الدري صغار بجوجهم كنا نشوفوا. وعقل على هضرتي في كاس العالم، اول ماتش في كاس العالم اللي هو ضد البرازيل غيكون ديوب وغيكون نيف اكرد بجوجهم غيكون. لا، اكرد يخاف على بلاصتو. انا بعدا الا كان كيخدم داك المدرب ال logique. اش غيدير؟ يخاف على بلاصتو. علاش؟ حيت بهذا ال niveau، بهاد الدراري اللي كاينين. لا لا، غيبغي الخبره، غيبغي. لا لا، اييه، انا نبغي الخبره، اييه، واني بهاد ال niveau ات اللي ولا كيدير اكرد في الاخر يخاف على بلاصتو. صراحة الله، واش غيعيط ليه نيت ولا لا؟ الله. لا يعيط ليه، هو اني يخاف على بلاصتو حيت تبارك الله. ويا خوفي. تبارك الله. يا خوفي يا خوفي. سايس رجع. خرجت هذيك la liste تاع كاس افريقيا ماشي سايس. انا خايف من القرع، كنحلم به كل نهار. مرابط، لا لا لا، مرابط. يا خوفي يمشي يديرها. مرابط مشى. وهبي. لا لا، مرابط مشى صافي. العيناوي. صافي، العيناوي اخويا ضامن بلاصتو. العيناوي. ونجرب حداه. العيناوي العيناوي، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. العيناوي اخويا، ونحط حداه، نجرب حداه حريمات، نجرب حداه كاع هذاك المرابط، نجرب حداه دراري. عطا الله عطا الله الدراري، تبارك الله اللي عندنا، راه عندنا الحماق ديال الكره. وعلى كل حال نتمنوا من الله خير. حنا بغينا ان شاء الله غير شي finale اخا عمر، شي finale في كاس العالم. غادي شنو نقول لك، مشكل. اش الله يدير لي فيه الخير. شي finale. الله يدير لي فيه الخير، الله يدير. انا والله لا طامع انا في كاس العالم، انا طامع والله لا طامع. انا ما كنقولش ال groupe ات غيكونوا صعاب عندنا، ولكن ما طامع طامع. هادشي هو اللي كيخلع. شي حاجه. هادشي هو اللي كيخلع. كاس العالم باش كان على الاخر مع وليد، ما كناش، ما كنتي كتقول لك مشيت غتلعب وصافي. دابا غادي دابا وليتي كتقول عندي نتلاقاو مع هادي، انت غتولي في شي فضيحه. اللهم بلاش اخويا، نسكتو. نتمنوا الله خير، نتمنوا الله خير الدراري. كان هذا هو الراي ديالنا، وتنتسناو الراي ديالكم في les commentaires. شكرا بزاف، والحلقة الجاية ان شاء الله نشوف. يالّا bye bye.